مثل ما قالت وبرجع بقول انه عمر خيي وحبيبي وصديقي وعشرة عمر. اسعد، هلا نحن مالنا اخوه، اخوه ولا ما اخوه نحن؟ اخوه. فشفت ساره وسارة بتغني بجرأة شوية وعلى المسرح كده. شو هالحكي بهز البدن؟ يعني أنا صحيح بحب الهاز بس مش لهالدرجة. عمر حدا كتير ذكي، من كتر ما له ذكي عملوا له استثناء. لك عايز اجرب شوية ناس جديدة، ف حدا مجتهد جدا جدا جدا، بس هو ذكي، ذكي كتير كتير ذكي. لكن انا صدقيني والله على قد ما اقدر محافظ على على على, على نظر اللي هيبص علينا. عمر كتير بيشبهني، عمر كتير بيشبهني. ولك والله انت حرام تكوني مرأة. حبيبي هو زلمة انا بنت. اشمعنى عمر من ضمن مصر؟ يعني انت اول زيارة ليكي في مصر، اول دويتو، يعني اشمعنى عمر؟ مش اول زيارة، انا كان ليا، كان عندي فيلم عم صوره مع المخرج. شفت كيف؟ جحش هالمخرج جحش. كان اختياري عمر لانه برجع بقول لك عمر كثير بيشبهني بكل شيء. احنا قاعدين نسال المخلوقه مشان نعرف شو السبب. اتفضلي. قلت لك السبب. هذا هو السبب؟ هي لا عملت افيهات كتير او اغاني كتير معروفة، بس اخرهم كان تيجي نتجوز بالسر وكده ويا بيبي وكل الجو ده. حدا بيقول عن أغنية أنا هابطة؟ ان شاء الله بتهبط فوق راسه بناي حجر قديم 8 طوابق يا حق. يخرب دياره، انت اغانيكي هابطة؟ لك انت اغانيكي هي اللي بترفع المعنويات. كثير انا وياه متناسقين مع بعض. هارموني يا زلمة، هارموني يعني تناغم. إذا صار بيني وبين هالإنسان تناغم بدي دق الحديد هو حامي وروح أطلبها من بيا. ونيتي صافية كثير من اتجاهه وهو نيته صافية كثير من اتجاهي، بتعرفي. تاخذهاش بنية عاطلة سليم، يعني أنا ما طلعتش بهالقصد. ليكي شوفي نحن عنا باللبنانية بيقولوا لك كيف بدي أقول لك يعني اللي كيف بدي أقول لك هي؟ كيف بدي أقول لك يعني؟ ولك شلون ما بدك استعملها، قولها بالطريقة اللي بدك إياها، قول. اللي بتكون نيته عاطلة ان شاء الله تقلب عليه، هيك نحن كلبنانيه امثال يعني عنا. تضربي انت وهالمثل. واليوم انت بتقصدي كتير كلام ما لها معنى، بس اليوم العقل الباطن هو بيوديك على هاي الايحاءات او هاي الاشياء اللي بيفكروا فيها. المعنى بقلب الشاعر يا حبيبي. فانا ما بيهمني كيف بيفكروا، انا بيهمني ال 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 الكياته والطبيعة والفكرة اللي عم وصلها للعالم، انه نحن اليوم جايين نتسلى، نغير جو، نضحك مع بعض، خلص نشيل الاشياء الزعل والحزن واللي بنفكر فيه، العقل الوسخ اللي بفكر بلاهم. بدك تفهمنا يعني انه مخك بيشتغل؟ عم يشتغل، لك شو مناظر سينمائية. شوفي انا لما قلت انا لا حبيب ولا صديق وكلب ماكو ما عندي، انا فعلا كنت قصدتها، لانه انا كده. ما تقول عنه كلب لانه الكلب وفي، هذا ذئب، ذئب غدار. انا بجد كده، يعني انا لما بدي احب حدا او انه انا يكون في بحياتي حدا ما حاتخبى فيه. وانت ليش بتخبي مني الجاجولا جوده؟ لا تكون عامل لك شيء عملها. سيدي ما عامل شيء، شو بدي اعمل يعني؟ ما حدا له عندي شيء. مين فتى احلام ساره؟ مين فتى احلامي؟ الفن، الفن حاليا، الفن. احسن ما تجوزها لواح ما عنده شغل غير بالارض، يعني من على بكرة الصبح لو تواخذني يا على الحواش يا على الحصيده يا على الفلاحة. لا ما اقدرش، انا اسفه، انا اسفه، بتاعت الكلمة انا اسفه. وللعلم الشاي ما مشروبه. نص حزني ضحك. لعمة لعمة صح.